حاجات تاخدي بالك منها وانت بتأسسي للمطبخ. اول حاجه مثلث الحركه. مثلث الحركه في المطبخ اللي احنا موجودين فيه ده، ادي الحوض والبوتاجاز ومعانا على اليمين التلاجة. هنتكلم تاني حاجه مهمه جدا، الاستورج. على الرغم من ان المطبخ اللي احنا موجودين فيه ده مساحته صغيره، على الرغم من كده احنا عاملين كله استورج. ناخده من على اليمين، معانا التلاجة معانا فوقها استورج، عاملين مكان للاير فراير وعاملين مكان للفرن. معانا تحت 3 ادراج تخزين. معانا برضو في الجزئيه دي 3 ادراج للخضار. معايا الجزئيه اللي فوق درج عميق موجود للحلل، والضلفه الموجود فيها غطيان الحلل. معانا الجزئيه اللي فوقها الضلفه دي 2 رف للتوابل. معانا برضو الجزء اللي فوق موجود فيه استورج. معانا التوب بورد والباك السبلاش كلها بالكامل رخام. لو خدتوا بالكم موجود هنا حتى حوالين الالوميتال موجود رخام. ممكن نوفر في المطبخ ان احنا نعمل الجزئيه دي كلها رخام، والجزئيه اللي فوق سيراميك فرش تاني او دهان عادي. معانا هنا البوتاجاز، معانا الحته اللي فوق مؤسسين للهود طالع مباشره لبره. معايا يمين وشمال البوتاجاز، معايا برضو تخزين، معايا ماجيك كورنر، ومعايا هنا جزئيه برضو هنا جنب البوتاجاز. معايا عند الحوض، معايا هنا برضو نفتح الحوض، معايا هنا ثبت باسكت الزباله، ومعايا هنا على يميني غساله اطباق، ومعايا كل ده استورج، ومعايا هنا برضو المطبقيه والرف الزجاج اللي بالكامل اللي بروفايل بكامل المطبخ. حاجه مهمه جدا تاخدي بالك منها ست البيت. معانا هنا حته 20 سم عاملين فيها رف لادوات النظافه، والمقشات والمساحات موجوده معاكي في المطبخ، ما تنسيش تعمليها.